جميلة الجامي، المنمشة، الروجة، ممثلة، ومازلت طالبة بالمعهد العالي للفن المسرحي. تفكرني في les coulisses نتاع l'ISAD في ال loge قبل ما نطلعوا les exercices ولا les examens هكا. فيت نحس في قلبي يدق برشا خاطر تفكرت ال loge نتاع ال projet fin d'études. C'était un coup de chance. كلمني مجدي السميري، مشيت plutôt l'assistante نتاعو، مشيت عملت casting القضية 460. Et depuis, plutôt من بعد ما كملنا صورنا، نادية بوستة وسندس بالحسن هما يشجعوني باش عملت مسرح. Donc قعدت نعاود في الباك خاطر ما j'avais pas mon bac وقتها، وكها دوب ما نجحت مشيت ل l'ISAD. اللي شجعني اللي j'étais excellente قبل الباك، ما نعرفش شنو اللي صار في الباك، كل عام ما ناخذوش. وقتها كانت عندي فكرة انه ما عندي ما نعمل من غير باك، وبرشا عباد خذاوه، pourquoi pas انا باش ناخذو، معناتها علاش ليه. Donc حتى اللي عاوني en fait امي وبابا هما اللي كبشوا معايا. صعيبة شوي خاطر certains moments تأيس à chaque fois، معناتها توصل باش تاخذ الباك ومن بعد تبدا ناقصة حكاية فارغة. Mais peut-être من ال période هذيك عرفت اللي من بعد، معناتها عرفت اللي اكثر حاجة فهمت تحبها في الدنيا كنت تكبش فيها راك باش تاخوها. Donc ماهوش مشكل الوقت اللي تعديه باش توصل، mais المهم فما ال volonté باش توصل تعمل حاجة معينة. اوه ها نتيجة ال bac normalement les SMS تبعث من 9 متاع الصباح، تبعث كان 9 متاع الليل. ونتفكر وقتها نقرا في ال message ما صدقتش لينا نجحت، على خاطر ال moyenne اللي نجحت بها اقل من ال moyenne اللي جبتها في العوام اللي قبل. Donc كلمة admis ما ريتهاش جملة واحدة. نتفكر امي وقتها نقول لها راني نجحت، تقول لي شبيه انا ال message ما وصليش. Donc انا مشيت نقول لها راني نجحت c'est bon، وهي تقول لي لا ال message انا ما جاتنيش، مازلت ما شفتش. Donc اكثر حاجة يمكن فرحتني وقتها انه فرحة امي وبابا، خاطر قعدوا برشا، خاطر chaque fois نعاود فيه، نعاودته 5 مرات وكل مرة نتيح contrôle، معناتها réellement عبارة على عديت الباك 10 مرات. به عبد الحميد faut comprendre اللي normalement يعرفني من القضية 460. Donc خدمنا مع بعضنا في الصيف في documentaire على حياة لطفي بوشناق بوه. Donc j'ai joué le rôle نتاع ام لطفي بوشناق. Et à travers الخدمة هذيك كي كملنا قال لي راك tu seras avec nous في رقوش. Donc عرفتك اللي à force que تفرح معناتها quand même رقوج الاول شفنا ال monde وشنو هو كيفاش عبد الحميد معناتها يخدم، حتى نهارتها كيفاش خدم. Donc j'étais sûre اللي باش تكون حاجة ياسر لا انا déjà محليها. وعبد الحميد déjà humainement انسان ياسر طيارة، و professionnellement كيف كيف. Donc كي قال لي عرفت كي à force كي تفرح ما تصدقش اللي انت باش تاخذ. قعدت نستنى وقتها خاطر entre اللي صورناه الفيلم ومن بعد كي مشيت باش نحكيو على السيناريو y avait une bonne période. اما قعدت ديما في مخي الكلمة هيك راك tu seras avec nous. Donc حتى من بعد كي حكينا على ال rôle وحكي لي على نورا، معناتها ما قعدت نتخيل كيفاش باش تجي، خاطر عمري ما حتى في les shootings معناتها ديما تبدا محليك ومنظمة وكل، ما عمري ما خدمت حاجة hors zone de confort نتاعي. ال scène اللي باش تعرف فيها ميلاد توفى وقت لي مبروك يجاها ويبدلها ال lunettes، هذيك الصعيبه مش صعيبة émotionnellement ياسر صعيبة، خاطر quand même معناتها الراجل اللي صبرت معاه واللي هي كانت تحبه وهو مازال ما حبهاش، معناتها يحب في امراة اخرى اللي c'est grâce à lui هي موجودة في العائلة هيك وفي رقوش. Donc هذيك émotionnellement ياسر صعيبة. ال scène هذيك جميلة ما عادش موجودة نوره، خاطر وقتها. في fraction de seconde جيني فلاش باك نتاع déjà les séquences اللي صورناهم، les séquences اللي مازالوا ما قريتهم، les moments اللي عديتهم مع ميلاد، اول rencontre نتاع الماكله، كيفاش معاهم وقت اللي قالها وين شنو ناخو، معناتها شنو عملت لي، هاكا الملح قدامك، ال moment نتاع اللي تمدلو في الكاكاوية وهي تقول له فستق، معناتها هو ماخذلها بخاطرها، خاطر juste هي ما تنجم هي تكون وقتها راهي تزيد تشوف فيها، mais juste تفدلك معاه، معناتها باش تخلق هكا des moments محليهم معاه. donc هيكم الكل رجعوا لي جاوني قدام عينيا، donc جاو قدام عيني النوره plutôt، خاطر انا وقتها جميلة ما عادش موجوده. اللي انا je me suis rendu compte بشنو هو قاعد يشوف كان كي تفرجت في المسلسل، معناتها نوره كيفاش مفنشه بلوناتها وكيفاش تضحك، يعني هيكم الكل من بعد كي تفرجت في المسلسل في باليش بيه يعاني هكاك en tout cas، والا يرى في وجه يضحك فيها ce point، معناتها خاطر on a eu des moments اللي ما فيهمش ضحك، ولا مثلا كانت تقول له ديما من عينيا، هي ما تشوف حتى شيء، ما ديما تقول له راهو من عينيا، حتى شوية اللي عندها معناتها كانت تحب تعطيهم له، عرفت؟ donc c'était ce genre des moments. Peut-être l'expérience الاولى نجم ما نحبش نقول راضيه، ما هذيك هي خاطر اول مره، معناتها اول مرة نرى des caméras بال nombre هذاك، معناتها خدمت مع عباد بساميهم كيما سوسن معالج، نجيب بالقاضي، سي معز مرابط اللي هو قراني من بعد يقري فيا في l'ISAT. Donc l'expérience هذيك vraiment كنت نتاع اللي تعدى به، اللي من بعد ديما انا personnellement نامن معناتها اي عبد ممثل يوصل انه يولي satisfait بالخدمة اللي خدمها، donc ما عادش يجم يقدم، خاطر c'est bon وصل لل seuil اللي هو راضي عليه، donc ما عادش يرى روحه انه يجم يزيد. انا نورا مثلا كنت نتفرج que ce soit في مسلسل ركوج والا في السرايا المسلسل الليبي والا المسلسل اللي خدمتهم الاخرين، كي نتفرج نقول كارني عملت هك هذايا ما كرهيش هكا، donc ديما فما ال pourcentage اللي مانيش راضي عليها. انا نسكن في ربط، معناتها حومه عربي، العباد الكل apparemment كلهم متفرجين في ركوج السنة، donc ديما نمشي، معناتها انا ال rituel نتاعي ديما فريب marché سيدي البحري، هذاك هو. Donc حتى في période المسلسل فما اللي عباد اللي انا déjà نعرفهم، donc يعرفوني normal، وفما عباد وقتها ركزوا معايا، donc ظهرت لهم bizarre، alors que معناتها هذيك خدمة عبارة على ما نعرفش انا طبيب ولا محامي مثلا تراه في محكمة كيفاش لابس الغوب نتاعو باش تراه في فريب، معناتها normal frime ولا اي بلاصة. Donc الممثل كيف كيف، يعني الممثل هكا مرة اشتراه محامي، مرة اشتراه طبيب، مرة باش تراه خياطة، مرة باش تراه رئيس مركز، معناتها باش يخدم في برشا خدم، mais في الاخر بالكل il a une vie personnelle، donc عادي على الاخر. Peut-être ال côté هذاك انا ديما نحبه يقعد، معناتها la simplicité وال côté humble اللي انا شوية سنة تعلمته، زدت تعلمته من عند مدام فاطمة سعيدان. الانسانة هذيك ياسر humble وياسر اللي احنا كلنا نعرفوا مدام فاطمة سعيدان شنيا، donc هذيك هو اللي نحبه يقعد، خاطر تو فما برشا des jeunes يتغروا به. هي فما ذي ظهر اول مرة باش ظهر لي اول مرة انا ال modeling وال acting زوز بديتو فرد نهار. مشيت صورت اول séquence ليا في القضية 460 في الصباح، واول shooting نعملو كملت من قضية 460 وصلوني معناتها البلاصة اللي نصور فيها shooting. Donc الزوز بديتهم كيف كيف، الزوز بديتهم مع بعضهم. معناتها مش كنت موديل ودخلت ال domaine التمثيل والا ممثلة، الزوز تبداو مع بعض. نتصور روحي ما نجمش نقعد، ما نصبرش على عبدي، معناتها plutôt ما نجمش نعرس بعبد انا نحبه وهو يحب امراة اخرى. Déjà et le pire que هي متوفيه، معناتها ما نعرفش، اما هذه حاجة من الحاجات معناتها ما تحطيتش فيها situation، donc ما نعرفش كيفاش باش نتصرف، mais en tout cas هكايا ما نجمش نقبل. فما عباد تنجم تتصدم اللي باش نقولوا هما زوز حاجات. انا نامن اللي ما فماش صحاب في الدنيا هذه، نامن ب les moments d'amitié، والدرس انه ما لازمش تعطي ثقة في حتى حد، لازم ديما فما كل هك تاخو حذرك من الحاجات. معناتها ما لازمش تعطي، خاطر انا تو الى يومنا هذا نعطي ثقة في العباد برشا، وبعد كل مرة ما نعرفش معناتها تصير حاجة خايبه. donc من الحاجات اللي نتعلمتهم اني ما لازمنيش نعطي ثقة 100%، انه كل واحد يكبش في حلمته، خاطر نأمن كما برشا حاجات اخرين اللي كان ربي حط لك حاجة في مخك c'est que باش توصل لها tôt ou tard. donc ما تسمع كلام حتى حد، مانيش نحرض في الصغار على والديهم، اما حاجة تحب تعملها. معناتها انا مثلا كي مشيتش نعمل ISAT بابا il était contre من الاول، معناتها ما حبش، et pourtant مشيت عملتها ومن بعد جيت نلقاه واقفة معايا، خاطر tôt ou tard الوالدين باش يقفوا معاك، juste انت tu dois assumer الحاجات اللي عملتهم. donc يكبشوا في حلمتهم وما يعطيو ثقة في حتى حد. surtout الحاجة اللي نحب نوفى بها، في بالك من بكري ملي انا قاعدة حاسه روحي باش نطلع لل scène. انت بكري سالتني قلت لي باش شنو باش تفكرك ال moment، والله هو بيدو عم ناول 11 جوان هكا قاعدة وقتها يماكيجولي باش نخرج نعدي معناتها باش نعدي projet fin d'études نتاعي. عمري ما حسيته حتى كي نتفكروا كان تو عاودت حسيته مرة اخرى. donc merci merci، ما نعرفش علاش نحس في روحي عرفت كلي excitée هك وقلبك يدق. donc اما حاجة محلاها، merci beaucoup.